السلام عليكم. اليوم راح نقدم تبسي البطاطا باللحم المفروم. هو عبارة عن لحم محموس مع بصل معجون وطماطة، حبايتين طماطة حسب عدد العائلة، ينحمد جيدا. ثم نسوي حلق بصل بطاطا وطماطة وفلفل بارد، ونسوي طبقات. نحط هسه البصل بالقاعدة وحسب الموجود، يعني إذا ما موجود فلفل بارد مو مشكلة، نصفط. بعدين بطاطا فلفل بارد توزع. آخر شي نحط توزع الطماطم. وعلى فكرة أنا هاي الأكلة أنا هي تكمل، تنحط الحمص مال اللحم، صلصة طماطة تنخبط بماي وشوية بهار، وينحط بالفرن فوق وجوا يعني يستوي. أو ما عنده يعني مثلا أكو بيوت ما بيها مثلا فرن، نحط السيليفون تتغلف، وعلى عين ناصية هادئة يعني عين صغيرة بالطباخ تنوضع وتتطبق. هسه نضيف هاي السوائل مال الطماطة والبوتيتا وملح شوية، نضيف لها شوية إذا موجود يعني كاتشب أو دقوس أو دبس الرمان خاشوقة قليل يعني حسب الرغبة. ونضيف فلفل حار بعدين، يعني دقوس للي يرغب للي يحب الحار، إنه مجرد قطرات قليلة. يعني وجبة عشاء سريعة ولذيذة، يعني وأحب تجربوها. هسه نضيف اللحم محموس كامل، يعني بالبصل والطماطة والمعجون والملح، يعني نرش على وجه التبسي. نشوف شكله كلش حلو طبعا، والرائحة بعده يعني يطلع أكثر بالشوي. هاي كملنا نوضعها بالفرن، بس قبل لا نوضعها بالفرن كنا نسوي له شوية صلصة. أنا مش شنو هاي صفة تساعد البطاطا تستوي، البصل طماطة ايه، وأحب تجربوه. وإن شاء الله من يكمل نشوف شكله النهائي. وهاي الصلصة شغلات بسيطة ومتوفرة، وممكن يسوينا بالدجاج، يعني مو شرط اللحم، ممكن صدور الدجاج تنثرم ناعم نفس الطريقة، يعني إذا حابين تجربوها بالدجاج. هسه راح نوضعه بالفرن بعد ما يكتمل إن شاء الله.